Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala Rasulillah wa man wala. Amma ba'd, fattaqullaha ya ibadallah wa'lamu annana naqifu hadha al-yawma ma'a faridatin min faraizillah mafruzatun ala kulli muslim ghaniyyin aw faqir, sahihin aw marid, zakarin aw unsa, muqimun aw musafir, fi amnin aw fi khawf. Innaha qurratu uyunil mu'minina wa mi'rajul muttaqin. Innaha as-salatu ya ibadallah ruknud dini wa amudu thani arkanil Islam, faman tarakaha faqad kharaja min al-millah. Qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, al-ahdu alladhi bainana wa bainahum as-salat, faman tarakaha faqad kafar. Wa qala baina ar-rajuli wa baina asy-syirki wal kufri tarku as-salat. وقد كان أصحاب رسول الله صلى الله عليه وسلم لا يرون شيئا من الأعمال تركه كفر عن الصلاة. وقال عمر رضي الله عنه لا حظ في الإسلام لمن ترك الصلاة. وقال أيضا من ضيع صلاته فهو لما سواها أضيع. عباد الله، إن الصلاة أول ما فرض الله على نبينا محمد صلى الله عليه وسلم من الأحكام، فرضت في أشرف مقام وأرفع مكان، هي أول ما فرض وهي آخر على ما أوصى به النبي صلى الله عليه وسلم أمته وهو على فراش الموت، حينما قال الصلاة الصلاة وما ملكت أيمانكم. أيها الإخوة، الصلاة لم يرخص في تركها لا في مرض ولا في خوف، فلا تسقط حتى في أحرج الظروف وأشد المواقف كما في حالات الفزع والقتال. أما المريض فيصلي قائما، فإن لم يستطع فقائدا، فإن لم يستطع فعلى جنبه. فالصلاة لا تسقط بحال ما دام العقل موجودا. إخوة الإيمان، الصلاة هي فواتح الخير وخواتمه. يفتتح المسلم بالصلاة نهارا ويختتم بها يوما، ويفتتحها بتكبير الله ويختتمها بالتسليم على عباد الله. هذه هي الصلاة يا عباد الله، وإنها لكذلك وأكثر من ذلك، وهي الصلة بين العبد وربه، لذة ومناجاة تتقاصر دونها جميع الملذات، نور في الوجه والقلب، وصلاح للبدن والروح، وتطهر القلوب وتكفر السيئات. عن أبي هريرة رضي الله عنه أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال: أرأيتم لو أن نهرا بباب أحدكم يغتسل منه كل يوم 5 مرات هل يبقى من درنه شيء؟ قالوا: لا يبقى من درنه شيء. قال: فذلك مثل الصلوات ال5 يمحو الله بهن الخطايا. الصلاة تنهى عن الفحشاء والمنكر، وقال تعالى: إن الصلاة تنهى عن الفحشاء والمنكر. الصلاة مصدر للقوة ومبعدة للكسل. يا أيها الذين آمنوا استعينوا بالصبر والصلاة إن الله مع الصابرين. الصلاة جالبة الرزق والبركة، وأمر أهلك بالصلاة واصطبر عليها، لا نسألك رزقا نحن نرزقك والعاقبة للتقوى. الصلاة خشوع وتعبد يمسح آثار الغفرة، ونور وهداية يحفظ بإذن الله من سبل الضلالة والغوايا. يا لحسرة من زيّ الصلاة، ويلا ماذا زيّ؟ لقد زيّ ركنتين، ويحا ما أعظم الخيبة وما أشد الغفلة، وحرم قرة العين وراحة البال وبرد اليقين. أما سمي الزواجر ما سلككم في سقر؟ قالوا لم نك من المصلين. يسمع منادي الصلاة والفلاح ثم يدبر ويتولى، وإذا قيل له اركعوا لا يركعون، ويل يومئذ للمكذبين. أما علم أن التكاسل والتهاون وقلة الذكر من صفات المنافقين؟ إن المنافقين يخادعون الله وهو خادعهم، وإذا قاموا إلى الصلاة قاموا كسالى يراءون الناس ولا يذكرون الله إلا قليلا. ألا فاتقوا الله رحمكم الله. أستغفر
ولكم ولسائر المسلمين فاستغفروه إنه هو الغفور الرحيم. شكرا لكم لحسن الاستماع. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.